السلام عليكم، معكم حمزة. كان كاين واحد ال challenge في ال CTF تاع CSW 2016، challenge warm up pwning، شغل ساهل زعما warming up. ال challenge était simple، تكونيكتي لواحد ال serveur، يقولك warm up ويعطيك واحد l'adresse، l'adresse هذاك صح c'est intéressant، بصح دوك نولو له. وتنجم زعما تدخل شغل input، تدخل حاجة. تيليشارجيت ال programme، كنت ها هو ال programme تيليشارجيته local، شغل يتمشى. Donc on va debugging GDB هكذا. دوكا باش نشوفو كسموه ال programme هذاك زعما على GDB، parce que تنجم دير file warm هكا تعرف بلي شغل ELF E L ELF، ça veut dire زعما كسموه executable pour Linux. Donc voilà، ب GDB نجمو نشوفو شغل ال source code بال assembly كيما يقولو. نجمو نديرو info functions باش نشوفو زعما les fonctions اللي راهم déclarées في ال executable. كاين ال main و كاين easy، هذا easy l'adresse هذاك تاعه راه شغل adresse هذاك راه شغل شفناه وقيلا déjà، كي تعاود تشوف هنا c'est le même. هذا نشوفو زعما كسموه ال main اش يدير. ال main هو زعما كسموه ال fonction زعما اللي يدخل فيه كسموه اللي يدخل فيه ال programme. dsas main les fonctions دائما عندهم في ال assembly دائما عندهم شغل prologue، هيا يقول هذا هو ال prologue زعما باش زعما يبني stack تاعه، و حسب شوفها زعما il write، هذا write ça veut dire غادي يامبريمي حاجه في l'écran. نجم زعما تكوبي هادي ESI، c'est l'argument لي ESI، c'est un registre. و رانا نقولو string ال data اللي راه فيها هاد l'adresse حطها في ESI، وهداك ESI شغل غادي c'est un paramètre pour le fonction write. Donc نجمو نديرو هادي commande هذا x slash s pour imprimer زعما شا كاين في هذاك l'adresse string warm up. وكذلك زعما هذا كيما هكا، wow هذا زعما شغل كيما شفنا ال programme قبيلات يبدا ب warm up wow ومن بعد يامبريمي لنا l'adresse تاع easy، و après شا يدير؟ Write يدير get s. Get s ça veut dire get s شغل fonction في ال C باش يدخل ال input، زعما حاجه اللي تكتبها هكا يسوفكارديها لك. بصح هذاك يسوفكارديه اللي يحطه quelque part، يحطه فوق السمور، يحطه فوق stack، يحطه في variable، وهذاك ال variable في ال C زعما sûrement يكون زعما شغل tableau array of characters. بصح هذاك ال array هذاك فيه هذاك ال array شغل فيه 40 bytes، 40 bytes، و get s ما فيهش limite، كي شغل هو تنجم تعطيه اللي راك باغيت هو يحطها زعما في هذيك l'adresse لاخر. Donc هنا كاين vulnérabilité يسموه buffer overflow، parce que تنجم تدخل اكثر من 40 bytes. Par exemple نديرو Python c print، غادي نبريتو زعما ال a هذاك، نبريتو زعما 100 خطرة، ياك 100 خطرة كما. وهذاك تنجم شغل تدخله شغل comme input زعما لل programme warm-up كيما هكذا، يعطيك segmentation fault. و segmentation fault، كي يقولك segmentation fault، صافي دير زعما راك زعما خربت في la mémoire وتكراشا. Donc ça veut dire راه كاين vulnérabilité اللي يسموها buffer overflow هذيك. Donc هذا ال buffer overflow، c'est quoi زعما نسموه le but تاع هذا ال challenge؟ Le but كيما شفتو قبيلات، قرا تشوف هكذا info functions، راه كاين هاد ال fonction سموه easy. هذاك ال easy ما راه شغل ما عيطولاش كاع في main. غادي يكون نشوفو زعما هذاك easy شي يدير. هذا le prologue اللي قلت لكم عليه، ومن بعد شغل يعيط fonction سمو system، و system شغل system ça veut dire غادي exécuter une commande. وهذاك واش هاد ال commande نجمو نشوفو كيما هكذا، غادي exécuter هاد ال commande. Donc cat، هذا cat شي يدير؟ غادي شغل يقرا لك واش في ال fichier flag.txt. Donc par exemple nano flag.txt my flag هكذا flag.txt. Donc غادي شغل exécuter لك هادي. Donc le but c'est que نديرو overflow. ال overflow كي لقيت شغل تحكمو فيه باش ينقز ال easy. كي ينقز ال easy غادي يقرا لنا هذيك ال cat صح. Donc وباش نقزو ال easy تسمى غادي نتحكمو في واحد ال registre سموه REP. كاين راني انستاليت PIDA GDB PIDA، تيليشارجوه و تانستالوه outil شباب، parce que normalement دوك normalement لقد زعما شغل دير حسابات باش زعما باش buffer overflow يكون زعما نيشان. شنو نجمو نديرو؟ نجمو نديرو pattern create، نديرو 100 caractères، 100 caractères، fichier سمو 100.txt. من بعد نقولو زعما on va زعما exécuter نسموه l'exécuteur هذا ال warm-up، ونعطوله اللي في 100.txt. عطاك segfault هادي، ça veut dire تكراشا. بصح دروك هاد نسموه la magie، نجم دير x w، w شغل s هي string و w هي word، donc واه word. نجمو نامبريمو كسمو rsp، غادي نلقاو valeur، هذا valeur اللي unique. هذاك pattern create شغل يكري لك pattern unique باش نلقاو ال offset. ال offset دوك نوريك هكذا. Donc ال offset 72، donc خاصنا نقزو 72 caractères ومن بعد نكتبو l'adresse تاع easy. هكذاك خصنا هكا Donc باش نديروه بال Python moins c، ça veut dire زعما. Ça veut dire زعما تنجم باش دير Python direct في ال command line، parce que normalement خصنا fichier Python هكذا، بصح من هذا شغل ال exploit هذا صغير غادي نديروه direct في ال command line. نديرو print caractère A هذا 72 خطرة، donc غادي نعمرو ال stack شغل واه 72 caractères، ومن بعد نزيدو له l'adresse تاع easy. خاصنا import struct parce que هذاك l'adresse اللي قد ديرها شغل بالبايت، ما باش تعطيها له direct كيما هكا، تعطيها له بالبايت. وباش تعطيها له بالبايت شوف هكذا تستعمل struct pack. Struct pack ال Q هذاك، ال Q هذا c'est pour 64 bits، parce que ال binary هذا 64 bits، sinon كون نديرو i هي زعما 32. يا راك تشوفو كسمو documentation تاع pack و تفهمو، واه يفهمو كاع زعما كيفاه. و نعطو زعما هاد l'adresse تاع كسمو تاع easy هكذا. نبلعو القوس، نسيو هكا direct، voilà. ومن بعد اش نقولو هذا زعما السكريبت هذا يجينيري زعما شغل un output، وهذاك كسمو ال output ندخلوه comme input لل warmup وال exécuter. خليتو باللي راه afficha لي le contenu تاع ال flag.txt اللي صنعتها انا. Donc ال buffer overflow رانا درناه، زعما شغل نجحنا في ال buffer overflow. دروكا باش نجيبو، parce que ال CTF هذا c'est le زعما كسموه le but هي زعما تجيب ال flag، وهذاك ال flag c'est un code. ومن بعد كي تجيبه نجم شغل تبعته للكسمو ال site web هذا ويعطوك نقولو des points. هذا ال challenge يعطوك 55، 50، 50، وزعما على حساب الصعوبة تاع ال challenge يعطوك اكثر. وكل ما يكون عندك les points كل ما شغل ال ranking تاعك يزيد، ال score يزيد. وكاين واحدين CTF تنجم تربح دراهم، تنجم تربح des ça dépend زعما على les prix، راك فاهم. دركا باش نجيبو كسموه كيف كيف، au lieu زعما اكزيكوتيو warmup، نديرو direct كسموه اللي راهم كاتبين هنا direct. Voilà، عطاونا ال flag، هذا هو ال flag. J'espère عجبكم الفيديو. يا السلام عليكم.